السلام عليكم شباب، رجعنا لكم فيديو جديد من قناة يوسف الحنين من Last Day on Earth، اليوم الأخير على الأرض. طبعا شباب هاي الحلقة راح نشرح كيف تنظيف الأوتيل عن طريق فقط شباب هاي الملزمة والمطرقة، وناخذ شوي أكل معنا. طبعا شباب الطريقة كلش سهلة وراح نشوف هلا ندخل نحن وراح تشوفوا بالفيديو كيف طريقة الخلاص. أول شغلة شباب نجي من هون لأنه في حدا هون، نجي على مهلنا نمشي عليه. بنحاول نجي هيك وبنعطيه إياها خالص، وبنجي للتاني كذلك الأمر نفس الحكاية، بنعطيه وحدة بس. هذا طبعا خلاص بدنا نتخلص منه هيك، ما في طريقة حل تاني. بدنا نمشي على مهل وبنعطيه إياها. غلبطت، تحرك اللاعب معي بالغلط، يلا مش مشكلة. وهون في واحد، أهم شي بننظف برا، بعدين ال loot كله بنلاقيه شباب. هو أنا عم بستعجل لأنه عم بشرح، ولا هن ضربة ضربة بيروحوا معي مباشر. هون خالصين، هون خالصين برا خالص، ما ضل شي. طبعا بناكل شوي، بنفتح الباب. تعال اطلع لنا يا حبيبي، اطلع لنا، اطلع لنا لبرا، اطلع. تعال هون، تعال، تعال لهون عزيزي، تعال، تعال عزيزي خود. هلا بنجيب التاني شباب، بنعطيه اياهم على السريع. هيدا بنمشي له عن قلت لكم شباب لانه عم بشرح ف عم اتلبك بالشرح. في واحد هون كمان بندخل ندعسه على السريع. ما في، هي سهلة جدا شباب. هون بدك تجيب قنينة الغاز هاي، بتحطها هون وبنضربها ضربتين بس، نهرب لحتى تشعل. okay خالصين. تعال يا حبيبي، تعال، تعال حبيبي، انت كلك ضربتين ثلاثة مباشر شباب. شوف خالصين هيك، خلصنا. هون ما ضل حدا. في هون واحد بدنا نغير السلاح وبنفوت عليه، بنطحبشه، بنخلص منه وبنعطيه. شوفوا الحركة هاي شباب. اوه ما بعرف، ما عم بعرف العب وانا بشرح. خالصين. في واحد هون كمان. okay هيدا بندعسه بهذا مباشر. ال loot بعدين اخر شي ب loot. هيدا راح اعطيه ضربة بهاي وبعدين بهرب منه وبجيبه. تعال حبيبي، تعال لهون، تعال، تعال اطلع لبرا مشان نتفاهم. okay ناكل شوي وخلاص بنغير على الملزمة. تعالوا اطلعوا لنا، يلا خلصوني. okay راح اقطع الفيديو هون شباب لانه بدي اروح اصنع فاس. ايه مجبر ولا ما راح اقطع شي. يلا بروح لمع الخشب على السريع، بجيب. بدك فاس اجباري لحتى ينكسر هيدا الباب، بدك يكون عندك فاس. خلي اخذ شوي معي. okay بدي احاول لاقي خشب وحجر. حتى اصنع الفاس. okay هيدا خشب خلص، هاي صنعنا الفاس شباب. وهلا بنروح، ما بتوقع بكفوني، راح ارجع اجمع خشب، راح احاول ارجع اجمع لانه ممكن بدي ارجع مرة تانية بدي اعمل فاس تاني، يعني ما راح يكفيني بتوقع. طبعا هيك يمكن سويت صار فاس تاني. okay هاي 2 فاس. هلا بنرجع شباب بعد ما خلصنا من هذا، تقريبا خلصنا شباب، يعني ما ضل شي كتير يعني علينا، ما ضل شي كتير. هلا كذلك الامر هون بنكمل، هون بنفنش هذا الباب على السريع وبنهرب. لك اترك لي ال loot هلا يا حبيبي. okay تعال تعال برا، تعال برا نتحاكى، تعال خذ لك هاي، ما راح احكي معك شي خلص، طول بالك. خالصين هون، خالص كمان، خالص كل شي. okay لا تعال نتحاكى برا، تعال نتحاكى برا، ما بعرف احكي هون جوا انا. بس اهم شي تنتبه شباب وانت عم تقاتلهم، انتبه من دمك بس. هون هيك خالصين، هون ضل عنا هون بنحاول نفوت عليه شوي شوي وبنفعسه. وهدول نفس الطريقة بدك تفك عليهم. تعال نتحاكى برا شباب، تعال عم بمزح معك يا زلمة، انت ما بينمزح معك. خد هاي لقلك، خالصين ضل علينا هون. تعال لقلك انت، خد هاي مني. وكذلك الامر هون الثاني، بحاول انه مثلا ما بيساوي لي تدميج كتير كبير. okay وهيك بنكون بنعبي اكل وبنروح عليه، وهيك بنكون تقريبا خلصنا. يعني هيدا اخر واحد. خذ هاي الضربة، خذ هاي الضربة. طبعا شباب لا حدا يحط auto، الضرب لا حدا يحط auto لانه ضربتك بتكون اقوى. وهيك خلصنا شباب، هيك بتكون خلص الاوتيل كله، وبس ال loot بقى تلوت على راحتك، وبأسلحة بسيطة وكل شي بسيط. وهلا باخر مقطع الفيديو شباب بحب لكم انه اذا عجبك الفيديو حط لنا like، ما عجبك الفيديو عادي، يعني اذا ندهت اصحابك وسبيتوا علينا ما راح ازعل ابدا، راح انبسط. ويلا اودعناكم بنور الله.